مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم une autre fois sur ma chaîne يوميات الإيمان. إن شاء الله تكونوا كامل ملاح. اليوم كيما راكم تشوفوا راح نديروا لو troisième type de gâteau تاع العيد إن شاء الله. واش راح نديروا بقلاوة الضفيرة، ولا سي فولي سموها حلوة معسلة ولا ضفيرة معسلة، باسكو البقلاوة ما عندنا ما نبدلو فيها، البقلاوة تراديسيونيل مي سميناها بقلاوة باسكو سي لا ميم بات ولا ميم فاس، سوف كو راح نبدلو لها لا فورم ديالها. واش راح نحتاجو 3 كيلات تاع الفارينه، كيلا غير ربع تاع مارغارين دو فويتاج. هنا فو بوفي يوتيزي لا مارغارين نورمال، بصح تاع الفويتاج راح تعطيكم ريزولتا خير. نسحقوا مزهر هنا او فور يا ميزور، راح نقول لكم شحال راح تاخذ لي مزهر. هنايا لا فاني اي اون بانسي دو سيل. نحط 3 كيلات تاع الفارينه ديالي، بيان سور كنت غربلتهم. فوالا، نزيد عليهم هذيك المارغرين دو فويتاج، قلنا كيلا غير ربع. نحط اون بانسي دو سيل، لا فاني، هنا تحبوا لا فاني تحبوا تزيدوا اغوم تاع اللوز ولا الجوز ولا البندق في لاباط تاعكم. ونبدا نبسس في هذيك لاباط تاعي بلا مارغرين. لازم لا فارين هذه كامل ندخل فيها لا مارغرين تاعي. فوالا، هكذا خدات لي ابوبري كيلا ناقصه شويه. ديجا انا الكيله تاعي ما كنتش معمرتها بزاف، كيلا ناقصه. شوفوا شحال خدات لي. هاي الكلابات تاعي بعد ما لميتها، شوفوا ما تجي طريه ما تجي يابسه، نورمال تجي حتى شويه. سور ان بلان دو طرافاي بروبر نخدمها شويه جوست باش تولي لاباط تاعي متجانسه. هذا ما كان ما تسحقش خدمه، ما تسحقش تتعجن ولا هكذا، تولي متجانسه لاباط تاعي. نغطيها بابي ترونسبارون ونخليها تريح. قد ما خليتوها تريح مليح، مينيموم اون دمي اور، مي انا راح نخليها بلوس. تقدروا مام تخلوها تبات ونروحوا نوجدوا الحشو تاعنا. شوفوا البنات، في الوقت اللي خليت لاباط تاعي في الفريجيدير تريح، واش راني حندير؟ حنوجد الحشوه تاعي. واش راح نحتاج 3 كيلات تاع الكاوكاو ولا المكسرات اللي حبيتوهم نتوما. حمصتهم ورحيتهم رقاق باش تحصلت على هاد لاكولور. رحيت معاهم شويه، درت شويه بلا قشور وشويه بالقشور باسكو ما حبيتوش يجيني بيض. ندير 3 كيلات تاع الكاوكاو، فوالا. وندير معاهم نص كيلة تاع سكر كريستاليزي نورمال، هو اللي راح يعسل لنا الكاوكاو تاعنا. واش راح ندير له مغرف تاع مارغرين ولا السمن تكون طريه. هنايا البنات لا ديفيرونس، ماناش رايحين نلموه بالمزهر باسكو نخافوا هذاك ما تنجحلناش هذيك الضفيره تاعنا وتتفتح. دوك رايحين نلموه بالبيض، داكور. دوك ندخل دابور هذيك لا مارغرين مليح. هنا كي ديروا الكاوكاو تحبوا ديروا له كاش منكه
تاع ندير واحد 2 قطرات برك تاع ما زهر جوست باش نغطي لو غو تاع البيض. ندير شويه ما زهر وشويه منكه ولا شويه لافاني ولا باش نغطي هذاك لو غو. البيض شحال نديرو؟ البيض راح ندير ونشوف، ندير بيضه وحده ونبدا نطم في الكاوكاو تاعي ونشوف الا نزيد ولا لا. دوك نشوفو كيف. فوالا هنا كسرت الحبه تاع البيض ونبدا ندير بشويه ونشوف شحال يحتاج الكاوكاو تاعي باش ينضم ليه، باسكو راح نديروه الشكل تاع حربوش باش نديرو عليه الضفيره تاعنا. نزيد شويه كمان. هذا البيض هو اللي راح يحكم لنا الحربوش تاعنا. فوالا درت البيضه كامله ونشوف. شوفوا البنات رانا ولينا البقلاوه تاعنا بعد ما خليناها ريحت. هذيك لاباط كي خليتها ريحت، شوفوا انا خليتها ليله كامله. البارح اللي خدمتها معكم، اليوم اللي راح نكملها. نتوما تخلوها 1 اور لو طون برك لي هاد لاباط تحكم روحها. شوفوا لاباط تاعي قسمتها على 4 ونخليها. وشديت هذاك الكاوكاو اللي خدمناه كيف درتو حربوش. فوالا درت حربوش هكا تاع 2 دوا. وكيفاش راح نديروا البقلاوه تاعنا؟ بون بور مومون نحط الكاوكاو دو كوتي ونبدا نحل في العجينه تاعي. ناخذ العجينه هذه ندير لها شويه مايزينا ونبدا نحلها شويه بيدي وبالحلال. من بعد نجوزها في لاباري تاع البقلاوه. الا ما عندكمش لاباري سي با غاف، تقدروا تحلوها بيدكم، جوست ديروها رقيقه. انا حنحلها في لاباري. ندير في نيميرو 1 حتى ترطب لاباط تاعي، من بعد نرجعها في نيميرو 3 نيميرو 5 ومن بعد نديرها في نيميرو 7 ونشوفوا كيفاش تخرج لي لاباط ديالي. ولات لي طريه. من بعد رحت نيميرو 3 نيميرو 5. ما حبيتش ندير 7، ما حبيتهاش تولي لي رقيقه بزاف. دونك هذيك لاباط تاعي واش ندير البنات؟ الحاجه الاولى نديرها نروح نجيب السمن ولا مارغارين. كما حندير مارغارين هي راح تعاونها باش تجينا مرقه. ندهن لاباط تاعي ماشي بزاف، ندهنوها شويه برك هكا. ونزيد نجيب لا دوزيام بات اللي حليتها، اللي حندير 4 طبقات. نجيب لا دوزيام نحطها تاني. لا دوزيام بات تاعي جبتها قبل ما نحطها نفتحها هكا شويه بيدي. فوالا ونحطها فوق اختها. فوالا نزيد ندهن لا مارغرين. ونزيد نجيب لا تروازيام كوش، نحط لا تروازيام كوش تاني. ندهن كيف لا تروازيام كوش. ونزيدو لا كاتريام كوش. تقدروا ديروا 4 جوسكا 5 على حساب شحال راكم حابين تجي مرقه. هايليك لا كاتريام كوش. لا كاتريام كوش مانيش رايحه ندهنها، خليها هكذا. دوكا نجيب موس ونحي كامل هاد زياده. نسقم العباد ديالي، نحي هاد لو سوربلو. نروح نجيب هذاك الحشو ديالي ونحطو هكا في الوسط، لازم في الوسط. دوك واش راح نجيب؟ جبت مسطره، نعاودو نولو المسطره وستيلو ونقيس منا ومنا. لازم تكون كيف عندي 5 سنتيمتر منا و 5 سنتيمتر منا. فوالا راح نقيس بين وحده ووحده، ندير 1 سنتيمتر. فوالا باش يجوني كامل كيف. فوالا
جيسبر فهمتوا ليدي. نحن نقطع هكا دي بوندلات تاع 1 سنتيمتر من لي دو كوتي. دوك انا نكملهم كامل ونرجعوا نضفروا الضفيره تاعنا. فوالا شوفوا بعد ما قطعت في لي دو كوتي راني بديت نضفر. كيفاش نضفروا؟ نشدوا وحده من هكا نلصقوها مليح باش ما تحلناش الضفيره تاعنا، نزيروها ونزيدو نجيبو دو لوطر كوتي. فوالا نزيدو وحده منا، ما كاش حاجه سهله اكثر من هكا، وحده منا. البنات كيما راكم تشوفوا هذيك النتيجه اللي تحصلنا عليها. هذيك الضفيره تاعنا. كاين اللي يحبوا يديروها طيب هكا ومن بعد يعسلوها ويقطعوها. انا حنقطعها، انا دو بريفيرونس نقطعها هكا برك بلا عقل، برك باش ما نخسرش الشكل تاع الضفيره تاعي. بسم الله. فوالا شوفوا كيفاش رايحه تجي الحبه ديالي. فوالا نحاول لا عقل برك باش ما يتخسرش الشكل تاعنا. فوالا هاي الحبه الثانيه. انا نكمل كامل نقطع الحبات تاوعي ونشوفوا كيفاش راح نطيبوا البقلاوه تاعنا. هذيك البقلاوه تاعنا بعد ما كملناها البنات، دوكا واش نديرو؟ حطيتها في البلا وجبت مارغرين ولا سمن وندهنها من الفوق. ونخليها تنشف شويه، من بعد نديرها طيب ديريكتومون. الفور تاعي ساخن على 180 دوغري ونحطها طيب حتى نشوفها بلي طابت وبدات تتحمر. من بعد نشوفوا الريزولتا فينال، نعسلوها ونشوفوها في لاسيت دو بريزونطاسيون. فوالا هاي البقلاوه تاعنا البنات نديرها طيب. هاي البقلاوه تاعي بعد ما بردت وطابت البنات، شوفوا كيفاش تجي مورقه. فوالا هاي ليك. نجي نعسلها، هي راهي بارده ودرت عسيله دافيه ونعسلها بصح سعفوها باسكو على بالكم بلي من الفوق لا درنا بلا مارغرين دو فويتاج، تسمى لا بات تاعي راهي فويتي كاباب تتكسر لكم. سعفوها بلا عقل برك، ديروا بالحبه بالزوج، هذا ما كان. نخليها تشرب مليح ونحيها ونشوفوا البقلاوه تاعنا في لاسيت دو بريزونطاسيون. هذيك البقلاوه تاعنا كيفاش خرجت البنات، خرجت مورقه وهذيك لاباط طابت تري بيان. عسلناها ديكوريناها وديرناها في لي كيسات. شوفوا كيفاش جات البنات. فوالا j'espère تسيوها. تعطوني رايكم في لي كومونتير، ديروا جيم et abonnez s'il vous plaît, partagez maximum. Allez à la prochaine inchallah.